السلام البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي بقيتو شويه مع صحيحتكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم على خير وبخير وبصحه جيده. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الطخ ديال الحامض، كتجي غزاله ولذيذه بزاف بزاف، ونتمنى ان شاء الله تدخلوا وتجربوها وتشكرونا في الكومونتير البنات، وتتبعوا المقادير وغادي تجيكم ناجحه 100%. دابا البنات هنا عندنا نص كاس ديال الزيت، وعندنا نص كاس ديال سنيده، وعندنا الطحين حسب الخليط فاش غادي نجمعوا هذا ديالنا، وعندنا واحد البيضه، وعندنا واحد الساشي ديال الفاني. هنا البنات حطينا واحد شويه ديال المليحه، وغادي نبداو ان شاء الله. تبعوا معنا المقادير. غادي نضيفوا البويضه ديالنا بحراره المطبخ، ما تكونش بارده من الثلاجه. كنحطوا الزيت، السكر سنيده نص كاس، ماما واه، وكنضيفوا هاد الساشي ديال الفاني صافي، وكنبقاو نقربوا بحال هكا حتى كينسجم هذاك الشيء، البيض مع سنيده مع الزيت مع داك شويه ديال المليحه والساشي ديال الفاني. هذه البنات راها العجينه ديال لي بات ديال البات، باش غادي نصايبوا العجينه دابا، وعاد ندوزو ان شاء الله نصايبوا لا كريم اللي غادي نكبوا على العجينه. وكنزيدوا واحد المعلقه البنات ديال الحامض محكوك هكا، على وداش هي اصلا ديال الحامض. هاد لي باط البنات راها مزيانه لعشاق الحامض، اللي كيبغيو الحامض بزاف بزاف بحالنا، حنا كنبغيو الحامض البنات. صافي، وكنبقاو نغربلوا البنات الطحين ديالنا بشويه بشويه، جهد ما تجمع لنا العجينه، ما تكونش قاصحه وما تكونش مرخوفه بزاف، حيت البنات كاين الفرص اللي كيشرب الطحين اللي كيشرب، وكاين الطحين اللي ما كيشربش. حنا كنديروا غير عينينا ميزاننا، زعما ما كنديروش. هنا البنات كنديروا نص خماره ديال الحلوه. ها نتوما البنات تقريبا هزات لنا زلافه صغيره ديال الطحين، هذيك الزلافه اللي شفتونا معمرينها هذه. ها نتوما هذيك الزلافه هي اللي هزات ديال الطحين، تكون العجينه مرخوفه شويه، ما تكونش ثقيله. ها نتوما البنات من بعد ما جمعنا العجينه، ها نتوما شوفوا العجينه كيفاش دايره، كتجي غزاله وفتيه، كتجي زوينه بزاف بزاف. ها نتوما البنات من بعد ما دهنا المول ديالنا بزبيده ورشيناه بشويه ديال الطحين، كناخذوا العجينه ديالنا وكنحطوها فوق هذاك المول، ها هو، وكنطلقوها بالدلاك على هذا الشكل هذا. تكون رقيقه بحال هكا. شفتوا العجينه كيفاش مطلوقه البنات ومرخوفه، ما كندلكوها ما حتى شي حاجه. كنجمعوا لها جنيباتها بحال هكا وكنحطوها في المول ديالها. ها نتوما تبعوا معنا. صافي، كناخذوا هذوك الجنيبات وكنديروهم في هذيك الحاشيات باش كيجيونا مزوقين بحال هكا. نتمنى البنات يكون التصوير واضح، باش ان شاء الله ملي تجربوها تصدق معكم مزيان. مع دابا راكم عارفين الصيف وعشاق الحامضه البنات، هما اللي كتعجبهم هاد لي طاخت هادي. ها نتوما البنات من بعد ما صايبناها كنديروا لها هكا مع الجنيبات صافي، وغنتكوها بالفورشيط. دابا كنتكوها كامله بالفورشيط صافي، وغادي نمشيو باش نوجدوا الخليط اللي غادي نخويو عليها. صافي البنات، وهنا كنبداو باش كنحيدوا الصفر ديال البيض بوحديتو والبيض البيض بوحدو. هنا الصفر ديال البيضه البنات كنديروه في الخلاط الكهربائي باش غادي نديروه كريم على العجينه ديالنا، والبيض ديال البيض حتى هو غادي نخدموه ان شاء الله يا ربي. غير تبعوا معنا المراحل والسر الناجح ديال هاد لي طاخته البنات، وهو هادشي اللي كنديرو دابا باش غادي تجي معكم ناجحه 100%. كنديروا 5 ديال الصفر البيض في الخلاط، ودوك الخمسه ديال البيض اللي كيبقاو بوحدهم كنجمعوهم في واحد الزلافه بوحديتهم، حيت هنا البنات هاد الخليط ديال الصفر البيض اللي غادي نديرو دابا، غادي نزيدو معاه واحد الكاس ديال الحامض، كاس ديال السكر سنيده، نص سيطرو ديال الحليب، و5 ديال المعالق ديال الطحين، وغادي نخلطوا كلشي في الخلاط الكهربائي. وها نتوما معانا
هانتوما البنات دابا انا في الخلاط الكهربائي انا وضعت سميتو الحامض والسكر سنيده، ودابا غادي نضيفو معاهم الحليب، السيترو ديال الحليب، واحد الساشي ديال الفاني، وكنضيف 5 ديال المعالق ديال الطحين، 2 3 4 5 المعالق. ما يكونوش البنات المعالق عامرين بزاف حتى الفم، يكونوا مقادين. وغادي نزيدو شويه ديال القشور ديال الحامض، 8 معلقه صغيره. وهذاك الحامض البنات اللي عصرناه قبل ما نعصرو كنحكو هاد القشور ديالو، وهما اللي كنحتاجوهم. درنا شويه تما في لي باد العجينه، ودابا كنزيدو شويه عاوتاني باش كنديروه هنا في الخلاط الكهربائي باش غادي نطحنوا كلشي، وغادي نصبوه على ديك العجينه ديالنا اللي درنا. هانتوما البنات من بعد ما طحنا الخليط كله، هانتوما شوفوا كيفاش كيجي صافي، وكنصبوه على العجينه بلا طياب، ما كتكونش طايبه خضره هكاك، وكنصبوا عليها داك الخليط وغادي ندخلوها للفران. فاش غادي طيب ان شاء الله يا ربي، هذاك البيض اللي خليناه هو اللي غادي نستعملوه معاها ان شاء الله. وهانتوما البنات دابا غندخلها للفران، وملي غادي طيب غادي نرجع معاكم البنات. هانتوما هذا البيض غادي نطلعوه على شكل موغانك، درنا له واحد شويه ديال المليحه، وغادي نطربوه مزيان بالطرب الكهربائي، وغادي نرجع معاكم. هانتوما البنات شوفوا الموغانك ها هو طلع بحال هكا هانتوما. ودابا ان شاء الله يا ربي فاش طلع هكا مزيان غادي نضيفوا له واحد 3 ديال المعالق ديال السكر كلاصي، وغادي نخلطوه، وجوج ساشي ديال الفاني. السكر كلاصي كنغربلوه هكا البنات، ضروري خصنا نغربلوه باش الا فيه شي كريكيبات ولا شي حاجه وغادي نضيفوا هذوك جوج ساشيات ديال الفاني. البنات دابا ضفنا الساشيات ديال الفاني ديالنا صافي، كنعاودو نقربو عاوتاني هكا. شفتوا لي موغان كيفاش طلعات. هانتوما البنات من بعد ما خرجناها هكا من الفران، دابا غادي نضيفوا لها هاد الموغانك اللي درنا، غندخلوها غير تشم العافيه ونحيدوها. وهنا البنات كنبقاو نزوقوا بلي موغانك ديالنا بهاد الطريقه هذه، وانتم على حسب الذوق كل واحد يزوق بطريقته. صافي وكنستمروا في هادشي كامل البنات اللي باقي بهاد الطريقه هذه. هانتوما البنات من بعد ما درناهم هكا عشوائيين، شفتوا كيفاش كتجي زوينه بزاف. دابا غندخلوها للفران غير شويه البنات، غير تشم العافيه. راكم عارفين الطياب ديال الموغانك، وتكون البوطه قليله بزاف. هنا البنات كناخذوا واحد الحامضه وكنشدوها من الفوق، وكنديروها غير عشوائيه بهاد الطريقه هذه. عرفتوا الريحه ديال هذا الحامض ديال الجريده غزاله البنات تيشهي. وهانتوما البنات شوفوا تبارك الله لي طاخ ديالنا كيفاش جات غزاله ملي كنحيدوها من المول. شوفوا داك الحامض اللي درنا ليها من الفوق. نتمنى ان شاء الله تكون عجباتكم لي طاخ ديال اليوم. ما تنساوش البنات لايك وسبسكرايب وتفعيل الجرس. وشكرا لكم البنات، وكتبوا شي كومونتير يكون زوين بحالكم، وهذا الشيء فضلا وليس امرا. شكرا لكم بزاف البنات.